السلام عليكم، تحية لإخواني، تحية المتتبعين، تحية جميع الشرفاء، تحية من هو كيخدم مع الدولة بالصدق، لا من جانب الموظفين ولا جانب وزارة ولا جميع المواطنين. احنا اليوم اللي بغيت نتكلم عليه الإخوان، اليوم أنا مشيت للخزانة العامة، طالبة لي واحد الوثيقة للمحكمة بما واش انا عندي شي حاجة كنكسبها في الملك ديالي ولا لا. مشيت للجماعة ديال بن حماد، عطوني الوثيقة، عمروها ليا. عاود جيت لدار الضريبه، تا هما قلبوا بحثوا، ما عنديش، عمرو قال لي هذه غترجعها الخزانة العامه. ملي مشيت الاخوان ديالي الخزانة العامه، ملي مشينا صلنا واحد المسؤول يلا جا، كانوا موظفين ومسيرين وكانوا وباقي الموظفين الله يعمر لهم الدار، كاينين تحية ليهم من هذا المنبر، هما اللي كاينين ومساكن. عمرك شتي موظف كيخاف من واحد مسؤول؟ هو بحالو موظف، بحال ما عرفت اش زيدو. حنا كنعرفوا الا حنا كنعرفوا الاخوان كيصونيو عندنا بعض الاخوان، حنا كنعرفوا باش على قبل هاد الناس اللي مشينا عندهم حنا الادارة كنمشيو مرتاحين. الا راه الادارة ديالنا عموميه، ادارة ديالنا في وسط مملكة مغربية، وسط مؤسسات دستورية. على قبل اللي مشينا عنده صوبوا لنا حنا الوثائق ديالنا كلهم. تحية لهاد الموظفين، لا في الادارة ديال دار الضريبة ولا في الجماعة ديال بن حماد، الموظفين اللي وقعوا لينا. اللي جينا غادي نتفاجئوا. انا بعدا باغي نصيفط هاد الكلام ديالي باش يوصل السيد فوزي القجاع اللي هو وزير منتدب ومسؤول عن الميزانية المغربية اللي في العهد رئيس الحكومة اخنوش ديال 2021. مشينا باش ناخذوا التعريف الضريبي. التعريف الضريبي الا باش تعرف انت اش عندك، واش كتملك شي حاجة ولا ما كتملكهاش. هاد الناس ماشي هو هاد الناس، هاد الشخص اللي مشيت عنده هضرت معاه قال لي راه غادي يعطلك خويا، حيت كيعرفوني الموظفين تماك، راه ما غاديش يعطيك الوثيقة ديالك. قلت لي غادي يغوتوا عليا، غادي ما يعطينيش الوثيقة ديالي، راه غناخذ الوثيقة ديالي من حقي. مشيت غوت، ملي مشيت ليه صيفط ليه، دخل عنده المسؤول، دق عليه، قال لي ما بغاش يخرج من عندي. ما خرجش وانا ندهز الشعارات ديالي، عاش سيدنا، هادي رحنا وسط مملكة مغربية، رحنا ماشي وسط جمهورية، رحنا ماشي حاكمنا شي جمهورية اللي ضد المملكة المغربية. عاد هو يخرج ويقول لي يا السلام عليكم. قلت لي السلام عليكم، قلت لي معاك المجتمع المدني، سجين سابق ورئيس جمعية ديال السجناء السابقين والأطفال المتشردين، كنتعاونوا مع الإخوان ولا طالبين لي واحد الوثيقة ديال التعريف الضريبي. قال لي خاصك 72 ساعة عاد ترجع لك. قلت لي أو لا يعقل 72 ساعة، واش أنا باغي ناخذ فيزا؟ واش أنا قلت لي راه la carte لا حطيتيها في ال commissariat كتاخذها على 4 أيام، راه ال passeport كتاخذيه على 4 أيام اللي كيجي عليه البحث. قلت لي راه commissariat كتكون دايز في الطريق، دايزه l'APJ، كطلب من عندك la carte، ما كتشدك تديك كتعتقلك ساعة ساعتين ولا 3 سوايع، كتبحث معاك وتعطيك. قال لي هادشي هو اللي كاين، هادشي هو اللي كاين. قلت له واش هو الدستور ديال 2011 تعدل في هاد المؤسسة عندكم على قبل باش 72 ساعة؟ غيدخلوا اخوان اخرين غيقول لك نفس العملية السيد دايرنا بحالك. الموظفين كلهم مساكن ما قادرين حتى واحد قادر كيهضر على هاد المسؤول، على هاد السيد المسؤول اللي هنا اللي مكلف بالخزانة العامة ديال الجماعات بن حمد ديال الضرائب. إيه هنا اللي كيقول هنا السيد اللي الشكر للسيد نور الدين بن سوده، المدير العام اللي معينو سيدنا من 2010 حاليا هو باقي معينو. علاش باقا الميزانية غادا هي هذه؟ الشخص اللي هو دابا كيمثل كانوا مدراء، كانوا موظفين كيساعدوا مع الاخوان جميعا، تم عمر شي فوضى ولا عمر شي حاجة ولا شي احتجاج ولا حتى شي حاجه. من جيت ندوي معاه سد عليا الباب ودخل. انا عرفت كيفاش نتعامل معاه بالمعامله ديالو، ديال المعاملة ديال كما كنقولوا حنا رحنا مكونين وسط هيئات قضائية وسط مدارس تربويه. هنا مشيت طلعت جبت من المحل ديالي، هزيت رايه ديالي ديال الوطن كما انا ولد الوطن، وهزيت التصويره ديال سيدنا، جيت اعتصمت ليه انا قدام المؤسسة وبديت عليه بشعارات عاش سيدنا. وهذا هو الدستور اللي قال سيدنا ديال 2011 وتعدل على قبلك. انت كي قلت لي كتخالف القانون اللي كيقول سيدنا، اللي كيقول لك الادارة خاصها تقرب المواطن. قلت لي انت اولا كتخالف القانون. قلت لي ياك ما بان لك حنا في المظاهر كتحبنا واش حنا ناس ديال الشارع ولا ديال حاجة، حنا كاع كابرين في وسط الشارع، ولكن قرينا وسط المؤسسات التربوية وهيئات قضائية. الحمد لله قرانا القانون. وملي جينا ندوي معاه شاق جاب لي الامن. ملي جاب لي الامن صابني معتصم، قال لي الامن نوض، قلت لي لا، الوثيقة ديالي اللي جاي عندهم. ملي جاو شافو قال لي نوض غادي نديروا لي تحية رجال الامن، تحية السيدة العميده نزيهة، لا هي ولا الشخص اللي جا معاه. كتبت معايا، بقيت معاها مسكينه عاد عطاي. عرفتي شنو هي 72 ساعة على التعريف الضريبي؟ 72 ساعة ولا ما كانش هادشي غادي يتحالوا ويجيو يشوفوا تماك عنده في البيرو الا 48 ساعة 72 ساعة السيد اش كيدير وعنده الموظفين. واخا تكون جايبه غتحط الفلوس تسنى 42 ساعة 48 ساعة ولا 72 ساعة عاد تحط الفلوس. واش هذا كيعاون الدولة ولا هذا ضد الدولة؟ انا كنشور السيد فوزي القجع والسيد المدير العام السيد نور الدين بن سوده باش تشوف على هذه المدينة ديال بن حمد اقليم سطات. حنا كنعرفوكم نزهاء كما عينكم سيدنا، وكتحيه للسيد فوزي القجع نزيه من نهار اللي ولا لا في الجامعة. حنا ما بغيناش ندخلوا ليه بالجامعة، لا الميزانية ما عمرها خسرات، ما عمرها ناقصه، ما عمرها حتى شي حاجة، الحمد لله نزيه. ولكن هاد الشخص اللي يلاه جا كيفاش زامت الموظف، واش الموظف شفار خاصو يوقع لك كيشد من عندك بيسيات، عندك اي حاجة كتضرب، عندك la carte اللي عندك خاصك تعطى. ولكن هاد الشخص كيفاش دابا ضابط كل شيء المواطنين على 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 دائرة بن حمد الشمالية ولا دائرة بن حمد الجنوبية ولا المدينة ولا التجار ديال المدينة كيتسائلوا علاش هاد الشخص داير لهم هاد الحالة، ولا ما كانش هاد السيد داير لهم بحال 48 ساعة ولا 72 ساعة عاد تجي تاخذ الوثيقة ديالك. البحث راه كيطلع تم كد la carte ديالك اللي عندك في الملك، اللي عندك في اي حاجة عندك كطلع. انت لا جا عندك كيما ملي جيت نسول كيجيو الناس اللي بغات تحط الفلوس ديالها ديال الادارة العمومية كيقول لهم لا ما يشدوهاش من عند هذوك اللي خدامين، هذوك الموظفين اللي مقابلين المالية. خاصو يجي مسؤول، يا رئيس يا نائب، الا كانت جاية من المحكمة خاصها تجي من المحكمة. واش هذا الشيء لا يعقل. حنا هادشي كنشورو السيد فوزي القجع. والله والوطن والملك وعاش سيدنا. رحنا ماشي في غابه، رحنا في وسط مؤسسات دستورية على قبل هاد السيد اللي خدام في الخزانة العامة اللي في ديال مدينة برحمد. وشكرا، وعاش سيدنا، وعاش سيدنا. وحنا معاه في الاجراءات. انا كل ما عطاها هو عطاها ليا باش تعرف الاخوان، راه تعطاتني دابا اليوم، تعطاتني ما تسناش 72 ساعه. ولكن تحية رجال الامن اللي خاضوا، قالوا لي بالقانون، واخا هو مشى جاب لي البوليس، حنا جبنا البوليس خلعنا ولا شدنا حنا الوثائق ديالنا وما تخالفش القانون ديال سيدنا. سيدنا قال لك خاص الادارة تقرب للمواطن، راه خاصك تخدم معانا. لا ما كناش حنا مواطنين راك ما غتخلص انت، عاطينك الدار فابور، المازوت فابور، كلشي فابور، وزيد باغي تضبطنا. ولكن سيدنا سير عيش شي دولة أخرى، حنا وسط المملكة. وعاش سيدنا، والله والوطن والملك، وديما عاش سيدنا. عندنا ملكنا، عندنا حكومتنا زوينة. حنا كنعترف بالإدارة العمومية اللي خدامة بالصح. ما بحال هاد الشخص خاصو البحث، كما قلت السيد نور الدين بن سودا يصيفط اللجنة اللي تبحث باش يشوف هاد الوثائق اللي كيبقاو 72 ساعة و48 ساعة. الناس امتى اللي كانت غادا هاجرة الأرض الوطن، ولا جاية من شي مدينة من الرباط ولا من شي مدينة من العيون ولا شنو، كي ترجع تاني. ولا هنا ما عندناش الوطيلات في المدينة ديال بن حمد. هذا خاصو يزمت ولا شي طريقة فنية باش يستغلل بها العقول. ما بغيناش ندخلوا في الحيثيات، ولكن حنا كنشوروا السيد فوزي القجع وزير المالية والسيد المدير العام اللي السيد نور الدين بن سودا، تحية ليه وشكرا، وعاش سيدنا. وحنا معاك السيد المسؤول، حنا معاك يوميا، تتعرف بينا باش الوثيقة ديالنا تعطيها لينا. كما قال سيدنا الإدارة تقرب المواطن، ها الإدارة تقرب المواطن هي الوثيقة ديالنا تعطيها لينا. راه فيزا وكتجي على 4 أيام، راه passeport، راه la carte وكتجي على 4 أيام، 3 أيام. وشكرا، وعاش سيدنا.